معقل فاش داني الجناح 11 هو يقول لهم هذا، فاش حيد لي ال télécarte ال code، l'appareil اللي داروا جداد في عكاشة حمرين، وعطاوني ال télécarte ديالك، دا ليا ال télécarte ال code وقال لهم هذا، وقف السجناء، خرجوا من السيلونات كامل وقال لهم هذا ديروا فيه اللي بغيتو، وملي تساليو روحوا للزباله، روحوا للزباله. الله ياخذ فيه الحق. عيني داخل السجن كيف فقدت البصر ديالي في 2019، في الاخر ديال 2019 دخلت الحبس. انا دخلت الحبس على الاغتصاب. انا ما مغتصبش الدريه، انا ما مقرب لا من حتى شي حاجه. اللي اغتصبها هو اللي مغتصبينها. الدريه شدوها بجوج، هاد الجوج هادو داوها خرجوها، حيت هي كتسكن في واحد البلاصة حداهم واحد الجنان تما، داوها حدا واحد الجنان تكرفصوا عليها. انا مريح انا والوالد وختي، الوالد قال لي سير جيب الخبز. هو جيت من الخدمه، مشيت نجيب الخبز من الفران، لقيت ثلاثة الدريات كيضربوا فيها في الزنقه. انا حطيت الخبز فوق واحد الطوموبيل فكيشه، فاش فكيشه قلت لها سيري بنت الناس لداركم، راه الدريات راه غيضربوك. مشات لدارهم. في الغد فاش مشيت نخدم انا، جيت مع 6 ديال العشيه، جات عندي قالت لي واش انت هو محسن، انت هو الدري اللي فكيتيني البارح؟ قلت لها هو انا. دويت معاها، مشات لدارهم. كان معايا واحد الدري صاحبي سميتو فتاح ود فاس. مشات لدارهم. الغد مشات عند البوليس، قالت لهم راه محسن محراب راه شدني اغتصبني الصحه، وانا ما مغتصبه ما حتى شي حاجه. امها فاش سمعت بحال هكا، امها قالت لي تزوج لي بنتي. انا جاو عندي دراري قالوا لي راه فلان اللي مغتصبها وفلان، قال لي هذه راه باغا تصيدك انت يا محسن، راه باغا تصيدك. انا الدريه مقرب لها ما حتى شي حاجه، الله ياخذ فيها الحق. انا فاش دخلت الحبس داخل على الباطل الحبس، انا من 2011 من صافي تشديت في 2011، شفت الحبس شنو فيه، ما بقيتش رجعت الحبس. من 2011 باغي ندير رد الاعتبار، ما لقيتش رد الاعتبار، ما لقيتش شي واحد اللي يساعدني. فاش دخلت الحبس داوني الجناح جوج، deuxième cellule 10. فاش دخلت deuxième cellule 10 لقيتهم هذوك كل واحد ضارب 3 سنين، 4 سنين، عام، باقي بنادم ما تحكم الشم. انا فاش دخلت جديد كل واحد اش كيقول، انا فاش دخلت النهار الاول، النهار الثاني، ناض ليا واحد كبر مني شوية في l'âge، ولكن انا راه مقاد انا وياه، هو كبر مني في l'âge، هو يقول لي كيفاش راجل امي. ضربت انا وياه، ناضت ليا l'appel كاملة كاملة، داروا لي اليد من الفوقانيه، طاولوني، بقاو كيضربوا فيا. فاش غنوقف ضربت هذاك اللي الاخر اللي غندفعو، غيضربني بالشفره، ضربني العنقي. فاش ضربني ب cisoir، العنقي. جا مول الوقت شاف حل ال grille ديال ال cellule ويقول لي، قال لي واش انت مسطي؟ قلت لي كيفاش نسطي؟ والدم كيهبط ليا من عنقي، ويقول لي خرج. خرجني ويديني، داني عند رئيس المعقل. رئيس المعقل مشيت عندو قال لي انت مسطي، وكتب في الوراق بلي انني انا مسطي وما عنديش العقل وما كنعرفش نهضر وما كنعرفش ندوي، ودار هذاك الشيء اللي بغا وبصمني في الوراق صحة، قال لي بصم صحة، وشد لي ايدي وكيورك على المداد وكيبصمني صحة في الوراق. حشومه على هذا رئيس المعقل، راه معدي، الله ياخذ فيه الحق. رزاني في صحتي ورزاني في حياتي، ما خلاني ندير حتى شي حاجة. الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. حتى شي حاجة ما كانتش تغلبني انا، حتى شي حاجة، اي حاجة كنديرها بالرضا ديالي وبالاراده ديالي وبالقوة ديالي وباي حاجة. انا كاع بحال كاع الرجال ولاد المغرب، انا ما انا شنو كندير؟ انا ما كندير حتى شي حاجة، انا ما كنبيع لا حشيش لا فانيد لا حتى شي حاجة ما كنديرها. انا باغي ناكلو طريف ديال الخبز حلال، كناكلو طريف ديال الخبز حلال. وحقرني هذا السيد، راه حقار في الحبس هذا الموظف. حسب هذا السيد علاش ما يتحاسب؟ علاش مالو هو شنو كيدير؟ فاش رجعت من السبيطار شدني كان هو واحد الراجل كبير حتى هو لابس condamné ديال الحبس، لابس كسوه ديال المخزن، داخل السجن. ضاف ثلاثة الموظفين كانوا، ولكن كي فاش قلت لي، فاش قال لي داني للسبيطار، شادني في السبيطار كيضحك عليا بنادم في السبيطار، ضربني طيحني، بدا كيشف عليا في السبيطار. فاش رجعت قلت لي حشومه عليك ديري بحالك، واش ما عندكش ولادك وهادي؟ قال لي انا غندي، قال لي انا فين تربى. بحال هكا قال لي داخل كيدواب بالهضره. قلت لي انا امي راه ماشي بحال هكا. كندوي معاه بالهضره باش كيدوي معايا حتى هو يقول لي انا غنديك فين غنعذبك. داني ال cellule 11، ال cellule 11، داني الجناح 11. فاش داني الجناح 11 تمرت في الفومبري، جا دخل عند تمرت انا هنا في الفومبري في الداخل، هو دخل ال cellule الاول. فاش دخل ال cellule الاول دوا مع واحد الدراري تما، قال لي دروك كاملين محكومين بالرواح، قال لي هذا قاتل الروح، هذا قاتل الروح، هذا قاتل امو، هذا قاتل باه، وانا داخل على الباطل وانت غادي بيا عند بنادم قاتل الروح. وانا فاش الليلة فاش غنتعذب هي الليلة ديال الغد، الليلة ديال الغد غيتبدل الموظف اللي كيعس على داك الجناح غيتبدل، غيجي واحد اخر. ملي جا قال لي اصبر واحد شويه، قال لي انت غتشوف العذاب كي داير. انا عينيا فاش غيتفرقعوا كان اوبيهي قاتل مو باه، اوبيهي والبهجة وواحد محكوم 16 عام ديال الحبس ما عرفت سميتو، حيت انا ديال دخلت جديد تما. هاد اوبيهي هو اللي شدني من رجليا وتحيدات لي، حيدوا لي pull كنت لابس وتشرق ليا فوق ظهري. واحد فيه وشام هنايا، وشام هنا، واشم هنايا في كتفو، واشم هنا في كتفو. وبيه وواحد محكوم 16 عام ما عقلتش عليه، هو كان حدا ال cellule اللي دخلت ليه انا في اللي غيدخلوني ليه، ال cellule الاول الثاني. واللي غيفرقع ليا عينيا هو داك اللي واشم هنايا، واشم هنا وهنا. هادشي اللي عاقل عليه انا، وقرع من راسو ما عندوش الشعر. ورك عليا بالصبعان ورك عليا في عينيه، شدني من راسي وورك عليا، انا مشدود مشدود. وبي شاد طايح انا في الارض، شادني من هنا، واحد شادني من رجل، واحد شادني من رجل. لا اللي غنعقل انا ورك لي عينيا، فاش ورك لي عينيا غوتش، بقيت كنغوت كندفع فيه ما رحمنيش والو، مشدود انا شدوني واحد الشدة بحال شادين حيوان، بحال شادين شي حيوان كيقتلوا فيه وكيعذبوا فيه. فاش تجبدوا لي عيني انا كنحس بالدمايات كيخرجوا، كنحس بالدم كيخرج لي من هنا ومن هنا، بقى كيخرج لي الدم من هنا ومن هاد البلاصة هادي. اش غنشد عيني خارجين بحال هكا، وليت انا مخلوع منهم، انا مبقيتش كنشوف شي حاجة الساعة، وليت مخلوع منهم. هربت دخلت في الحيط، دخلت في الحيط، هما يهزوني في كروسه، هزوني في كروسه هما يخرجوني للسبيطار. فاش داوني للسبيطار ميريزكو، داوني الميريزكو. فاش دخلت صوراتني واحد الطبيبة، طبيبه النفس كاينه في ميريزكو، صورات لي عينيا، هي اللي عندها التصويره كيفاش عينيا، كيفاش خرجوا لي عينيا، هي اللي صوراتني بوحدها، انا عاقل هي اللي صوراتني بوحدها. وقال لها المدير، قال لها ديك التصويره لا، قال لها قالت لي لا انا خاصني ضروري نتصورو، وقال لها لا ما تصوريش. داوني السكانير، دخلت السكانير هو يخرجني المدير ويطيحني، بدا كيشف عليا قدام الطبيبة، كانت كتشوف حاضره كتشوف، الطبيبة بدات كتبكي وما رحمنيش هو، ودخلوني المستودع العمليات. فاش دخلت خيطوا لي عيني برا وخيط، خيطاتهم لي مرا، هي اللي ردات لي عيني الله يرحم ليها الوالدين، الله يرحم ليها الوالدين في هذا النهار، وخيطات لي الشفر ديال عيني برا وخيط. هذيك المراة هي اللي رحماتني وهي اللي عشقاتني خلاتني في الحياة. اما انا راكش غادي نموت، انا معمر، انا باش تردوني للسجن كيعطيوني تيميسطا وكيدقوا لي البراواج، انا ما عمري في حياتي عرفت تيميسطا شنو هي، شنو كدير. بقاو كيوكلوني الفانيد، كيدقوا لي البراواج في كتفي، في ظهري، في راسي، ما كنعقلش على راسي كيفاش كنعس. والله تتعداو عليا وحشومه عليهم، والله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. وراه كاين.